بصراحة المغرب يمتلك ملاعب عالمية. انا عايش، انا والله ماني فاهم وين راني عايش. ولينا ضعاف لهذه الحاله، ولينا tellement ضعاف، واللي ما واش يدير خدمته يخلص، والملعب لازم يكون واجد، و fédération لازم تكون قويه. ولينا نصيبوا الاسباب. صح. الاسباب، لا لا لا، غير لو كان نخليوه ال gazon، لا لا، لو كان هذاك اللي ما صبغش هذيك تاع وين هذيك التقبه هذيك باش شريتيك يدك تخاف تقطعها لك. ما لازمش نكونوا نعيشوا في هذه البلاد، c'est-à-dire نعيشوا نموتوا خير. لازم يتدخل، ما كاش même communiqué، ما كاش. علاش؟ ولاو العصر الحجري، الفاؤوت الغطاء ما كاش. عيب عيب. صح. عيب عيب عيب، صح عيب. عندنا 1000 ملعب وما عندناش وين نلعبوا. تسير يا ودي، يقول لكم تسير، لا تسير في هاد الدرجه، c'est خلاص، ما il reste plus rien. هذه وحده. ثانيا، زدت سمعتك قلت الملعب تاع وهران ما لعبوش فيه سبا كي لعبوا l'équipe nationale deux matchs و après match. après match، تسمى trois matchs يصروا فيه. شفناه ماشي. 4 mois لازم ماتش. لازم تسمى chaque 4 mois، 3 mois match. لعبوا ماتش. اه صح، parce que Stade de France ولا ال Parc des Princes ولا ستاد تاع سيتي، سيتي شحال يلعبوا في خطره في الشهر؟ خطره في الشهر. خطره في الشهر في سيتي. لا لا لا، ما يلعبوش خطره في الشهر. شحال يلعبوا؟ يلعبوا تقريبا كل اسبوع، دوكا ما كان كل 3 ايام يلعبوا ماتش بلادهم و match à l'extérieur. Les Anglais كل سمانه، parfois même deux matchs par semaine. ماشي parfois، deux matchs par semaine. صح، واللعب تاع les Anglais ماشي passer ليهم passer لك توك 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 توك، ال rythme صالح. غدوه من ذاك ال gazon هذاك ويقول لك ايه راني واجد انا، تنجموا تزيدوا تجوا تلعبوا. sauf ولا تاع وهران ماشي بالحشيش بالقطن، non، ماشي بالقطن ولا. لا، في مشكل اعتقد. عطاونا يا رضوان، ما تطيحوش بينا، ما تطيحوش بينا احنا، طيحوا بالناس اللي هم يقولوا هذا الكلام. العيب تقولوا ال gazon فيه مشكل، ما كاش مشكل. terrain فيه مشكل. إيه، terrain. ما خدموش مليح. انا نقولوا terrain، terrain c'est ال gazon. عيب نقولوا هذا، ما تقولوش يا ناس، خليو نكتبوا شوية يا سيدي ونمدوا صوره مليحه. عيب تقولوا ال gazon او فيه مشكل. حنايا تقولوا تصيبوا السبب ال gazon. وشنو قلتوا؟ بلي سمير يعطيه الصحة وخونا معد قال كيفاش la CAF تفرط علينا وتبعت le jour même وتسمى ما كاش الماتش وكذا. علاه ام خلاو هذوك الزوج في la CAF تاعنا هذوك اللي ما نحاوهمش يخدموا؟ وعلاه انتزاو ليهم؟ ما كان له. وسمعت انايا بلي يديروا ملعب ستاد غير الفريق الوطني. با با B. A. A A ولا B؟ اي ال A ولا ال B، ورايحين يزيدوا يديروا des cartes spéciales الا les supporters اللي باينين شكون اللي يجيو لهذاك الماتش، فهمني؟ يجيو هما les mêmes supporters مخيرين تجيو، ومن بعد تيك ولا كانت شتا قوية نسقيو كاع الائمة يدعيو ربي سبحانه اليوم الجمعه، يا ربي سبحانه طلقها خير à peine شوية شتا رقيقه هكذا باش الملعب يكون هكذا. انا راني عايش، انا والله ماني فاهم وين راني عايش. هكذا نريزوني وحنا كاين فريق وطني يلعب A B C ولا اللي حبيتو، JSC يحفظ عليهم يوقف، واللي ما واش يدير خدمته يخلص، والملعب لازم يكون واجد، و fédération لازم تكون قويه. ولينا ضعاف لهذه الحاله، ولينا tellement ضعاف، ولينا نصيبوا الاسباب. صح. الاسباب، لا لا لا، غير كان نخليوه ال gazon، لا لا، لو كان هذاك اللي ما صبغش هذيك تاع وين هذيك التقبه هذيك باش شريتيك يدك تخاف تقطعها لك. اللي حاكمين soit MJS، comité olympique، fédération، عباك c'est grave. انا ليا c'est grave. Y a plus rien، même pas l'existence. ما لازمش نكونوا نعيشوا في هذه البلاد، c'est-à-dire نعيشوا نموتوا خير. ولهذا علاش نقول لك السلطة.